ولا حق اللحي الحالي والله ما بتستفيد مني شيء. حبيب والله انت حق لحي والله حق لحي ما بتستفيد مني شيء الا بضيع وقتك على الفاضي. لا والله ومنك عسل دوعل يا ولدي. الليمون يا شباب الليمون يماني والخلاط ياباني والسكر سوداني والمعلم يماني والجالون بعشرة يا ولدي وخذ لك جالون من بوفيه المكلة وكل ما في الأمر يهون يا مكلة. المكلة كنا والسكسك حلا المكلة دوا كل علا الله يجيرنا من العلل قولوا أمين يا صايمين. الليمون يماني لا هو بهندي ولا بنغالي ولا باكستاني ولا برماوي يماني وبسونا أخوك ودربك خضر يا أبو يمن. أما ثريب العدني الياف قالوا ثريب وأبو طالع قالوا ثريب وأصحاب عدن قالوا ثريب وأصحاب تعز قالوا حكيم واصحاب البيضاء قالوا صعد. اما اصحاب حضرموت قالوا الريب الصومال قالوا عن قرور وسواحليين قالوا ماتشيندي واصحاب دار السلام قالوا مازي ولا لا. اما الايطالي كلمك يا ولد. اما اصحاب حضرموت قالوا الريب الصومال قالوا عن قرور وسواحليين قالوا ماتشيندي واصحاب دار السلام قالوا مازي ولا لا. اما الايطالي جماعه ديل بيرو ريكوستا شيريا كاباريني التوبيلي بولاتيلي قالوا اتاسيوني كوستاتي باتاليانو 5532 هلا حبيبي. إذا فاتك الفوت لا يفوتك الزين، الزين عند المكلة وبعد المكلة شاق يا ولد، ويا بخت من نفع واستنفع، وخدم المواطن والمقيم والزائر بعد، الزائر معانا شوف السنة هذه، وبعشرة ريال. الليمون يا شباب اللي فرنسي إيطالي. أوه الطليان جماعة ديل بيرو، دقيقة خلنا نسوي الثريب يا أبو الشباب الثريب العدني. كأنك بتغرم بي أنت ولا؟ لا غرمك انت حد يغرمك انت بتغرم بالعالم كله. الليمون يا شباب الليمون يماني والخلاط ياباني والسكر سوداني والمعلم يماني والجالون بعشرة يا ولدي وخذ الجالون من بوفيه المكلة. المكلة كنا الليمون يماني لا هندي ولا بنغالي ولا باكستاني ولا برماوي يماني ولا دربك خبر يا ابو يمن. اما الثريب العدني هل حبيبي الثريب العدني الياف قالوا ثريب اهل الطالع قالوا ثريب اصحاب عدن قالوا ثريب اصحاب تعز قالوا عقيل واصحاب البيضاء قالوا صعد. اما اصحاب حضرموت قالوا الريب الصومال قالوا عن قرور والسواحليين قالوا ماتشيندي واصحاب دار السلام قالوا مازي ولا لا. اما الايطالي جماعه ديل بيرو ريكوستا شيريا كاباريني التوبيلي بولاتيلي قالوا اتاسيوني كوستاتي باتاليانو 5532 وسط بامبينو كاربيو كوم ستاي بينه حياك يا ابو الشباب. اذا فاتك الفوت لا يفوتك الزين، الزين عند المكلة وبعد المكلة شاق يا ولدي. امي مريم كيف حالك؟